السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه اميه للحلويات. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم واحد البريوش. الصراحه راه كان هذه مده دار ضجه في اليوتيوب، وما كاش كتاب اللي نشاركو معكم، واليوم ان شاء الله غادي قلت دايره علاش لي ما نشاركوش معكم حتى انايا، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. صافي هنايا اول حاجه انا جبت السليفه ديالي اللي غادي نخدم فيها. غادي نحتاج فيها واحد المعلقه هكا كبيره ديال الخميره الخبز، كما تشوفوا معلقه كبيره. زدت واحد الرويز المعلقه على حسب الجو، ما بقاش كيف ما كان معروف. كان دابا بدا يبرد علينا الحال. صافي عندي هنايا واحد 3 ديال المعالق حتى 4 ديال السنيده، كل واحد على حسب الحلاوه ديالو كيبغي. المهم انا هنايا درت 4 معالق، انتم كتشوفوا ما عمريش ما كملتش هذاك الكاس. صافي هنا غادي ندير واحد شويه الملح. صافي عندي هنايا كاس ديال الحليب، ثم قل ربع كاس لاروب، يعني كاس لاروب ديال الحليب. ضروري يكون الحليب دافي. وعندي كاس لاروب ديال الماء حتى هو دافي. صافي غادي نخلطهم مزيان. هنا بامكانكم تغطيوها وتخليها حتى تضاعف الحجم ديالها، يعني الخميره تخمر لينا، يعني ما تبقاش هكايا حبيبات عاد تخدموا بها. تقدروا ديروا كلشي في دقه وتخدموا. انا مضروبه بها، غادي ندير كلشي في دقه وغادي نخدمها ونجمع العجينه ديالي. صافي غادي نزيد عليها واحد الساشيه ديال الفاني، غادي ندير واحد نص كاس ديال الزيت. هنا عندي واحد البيضه اللي غادي ندير ليها غير البيض ديالها، يعني البيض ديال البيضه. الصفر غنحتفظ به، غندهن به الوجه ديال هاد البريوش ديالنا. صافي غادي نخلط وغنبدا ندير الطحين ديالي بشويه بشويه. انا كنجمع في العجينه. صافي هنايا غادي نحيد هاد الضرب اليدوي وغنبدا ندير بيديا باش نجمع العجينه ديالي.
صافي هنايا قبل ما نكمل ليها الجميع ديالها، يعني مازال خصني نزيدها واحد شويه ديال الدقيق، غير واحد شويه، ما خصهاش تجي تقاسها. غادي نفرقها دابا هنايا، غنفرقها على جوج. انا جايبه المول هنا، يعني نديرها على جوج. صافي هاد النص هذا غادي ندير ليه واحد جوج ساشيات ديال الكاكاو وواحد المعلقه صغيره ديال الزبده. يعني واحد المعلقه هكايا، واحد شويه، يعني معلقه صغيره. صافي غادي نبدا ندخل هاد الكاكاو مع الزبده وغادي نجمع العجينه ديالي. هذاك الزبده هي اللي كتعاوننا، منها كتفتينا، كتجي هشيش هذاك البريوش ديالنا، ونفس الوقت هي كتعاوننا كتدخل لينا داك صافي. هنا من بعد ما جمعتها غادي نغطيها هكا بلاستيكه. ضروري هنايا هاد اللحظه هادي خصها تخمر لينا واحد شويه، على الاقل كتعطيها واحد 10 دقائق. هاد النص هذا تا هو غادي نزيد ليه معلقه هكايا صغيره، واحد شويه ديال الدقيق. صافي غادي ندخل حتى هي هاد العجينه، يعني هاد الزبده والدقيق غادي ندخلهم في هاد العجينه. كنحاولوا بحال اللي كنعركوها، وحنا نفس الوقت كندخلوا لها ديك الزبده والدقيق اللي زدنا. صافي حتى هي من بعد ما جمعتها دخلت ليها داك الزبيده ديالها والدقيق اللي زدنا. صافي غادي نغطيها حتى هي ببلاستيكه ونخليها تخمر. صافي هنا من بعد ما خمروا ليا هذاك الخمر ديال العجينه ديالي، صافي دابا هنايا غادي ناخذ الدلاك وغادي نطلقهم. صافي هنا غادي نرش فاش نطلق العجينه كنرشها هكا بشويه ديال الدقيق. وغنبقى هكا كنطلقها حتى غادي نطلقها على قد هاد الجليجه اللي عندي، يعني طلقت العجينه كامله. نتوما كترشوا وكتمسحوا في نفس الوقت، مابقاش لنا داك الدقيق زايد لنا هكا في العجينه. كنعاود نقلبها.
صافي غادي نخليها وغادي نعاود نطلق كيف ما درت لهادي. غادي ندير حتى لديك اللي بالكاكاو. صافي دابا من بعد ما طلقت العجينات بجوج غادي ندير هكا البيضه هي الفوقانيه، وداك اللي بالكاكاو هي اللي غنديرها هكا من الفوق. كنحاول نقادهم يجيو مقادين هكا الوسط، الجناب والوسط. صافي غادي نعاودها هكا بالكلاك غير واحد شويه باش يتلاصقوا ليا، ما يبقاش داك الهواء بيناتهم. صافي هنايا حاولت نقاد ليها هكا الجناب ديالها. صافي غادي نشد دابا هاد القطعه وغادي نبقى ندير واحد الشرائط هكايا. صافي هكايا كملتهم. غادي ناخذ داك الشوكولا ديال الدهن وواحد تيدير النوع اللي تيفضل. المهم راه الشكلاط يعني غير ديال التهنيني، ماشي شي حاجه اللي غادي تكلفي على راسك فيها. كندهن من هاد الجهه اللي انا ما مقطعهاش. صافي من بعد ما دهنتها غادي نبدا نلف هكا بحال على شكل لي بودان، يعني هكايا كنبقى نلف عليها بشويه بشويه. صافي كنوصل لهنا كناخذ هاد الشرائط ديالي وكنبدا هكا كنلفهم هكا كندويهم على هاد الشكل هكا. نتمنى يكون واضح لكم الصوره، يعني نحاول نحيد يدي باش تبان لكم.
صافي هكا بقيت نلوي فيهم حتى كملتهم. دابا غادي نكمل هكا اللف ديالي، غادي نبدا نلف الفوق منهم. صافي هنايا انا جايبه المول ديالي اللي دهناه هكا بالزبده ورشه بالدقيق. غادي نجيبو هكا الوسط وغادي ناخذ هذاك الرولو ديالي وغادي نحاول ندخلو هكا في وسط. صافي هكايا واخا تشوفوا هكا راه هاد الملاقيه من بعد ما كتخمر راه كيتلاقاو راسهم. صافي دابا هكا غادي نخلي هاد البريوش ديالنا غادي نخليه دابا، غادي نغطيه ضروري ما نغطيه بواحد بلاستيك هكا من الفوق وواحد المنديل حتى يضاعف الحجم ديالو يخمر في دقه، يعني غيزيد يضاعف، يعني غيطلع هكا في الخميره ديالو. صافي انا دابا هادو كنقرصهم هكايا، غير بغيت نقرصهم، اما هي راه هي ملي كتخمر كتلصق الراسه، يعني ما تخافوش من هذاك زعما هاد الديفيرونس يبقى باين. صافي غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر حتى تضاعف الحجم ديالها، وعاد غادي نديرها ندهن ليها الوجه ديالها بالبيض وغادي نديرها في الفران. صافي هنا من بعد ما خمرات لينا داك البريوش ديالنا ضاعف الحجم ديالها. صافي هنا راني خديت هذاك صفر البيضه اللي بقات ليا من يعني البيض اللي درتو هنايا، داك الصفر احتفظت به هو اللي دابا غادي ندهن به. زدت عليه واحد شويه ديال الحليب. صافي غادي دابا ندهن ليها الوجه ديالها. الفران راني شعلت عليه كيسخن، شعلت عليه غير من التحت، كنطيبها صراحه غير من التحت، يعني العافيه كتكون عليها غير من التحت ديالها حتى كتزيد يضاعف الحجم ديالها في الفران، وكتبدا كتحمر لينا وكتطلع التحميره في الجوانب ديال ديك البريوش ديالنا. صافي عاد تنشعل عليها من الفوق، كتكمل الطياب ديالها وكتحمر لينا من الفوق. صافي دابا غادي نديرها في الفران كما قلت لكم، شاعله عليه غير من التحت، غنخليها حتى غادي تبدا تحمر، يعني راه كتضاعف الحجم ديالها وكيزيد كتحمر غير يعني انا كطيب ليا غير في هذاك الشعله اللي كنشعل لها غير من التحت، يعني راه كافيه كطيبها ليا كامله حتى الاخر. المهم كندير شعله عليها من الفوق اللي غير كتزيد غير واحد التحميره خفيفه وكنخرجها. صافي هنايا من بعد ما طابت لينا نتوما كتشوفوا كيفاش تجي على هذا الشكل هكا. هنايا غادي ناخذ واحد شويه ديال العسل، وغادي ندهن ليها هكا الوجه ديالها. العسل ولا النباج اللي كتفضلوا، المهم انا درت العسل. واللي ما بغاهاش يعني ما بغاش يدير لها كاع لا العسل ولا النباج، يخليها غير هكاك حتى هي كتجي زوينه. صافي من بعد ما دهنت لها الوجه ديالها كامل هكا بالعسل، هاد الكاوكاو اللي غندير انا اختياري، اما هي راه كتجي غير هكايا. انا حاولت ندير ليها هكا شي شويه واحد الرشيشه غير خفيفه ديال الكاوكاو مهرمش.
صافي هذا هو البريوش ديالنا. تنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيفه على قلوبكم، وشكرا على المتابعه.